عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى اختي لقاكم مرة بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. نعرف صدق كنت سوجد غنمشي ايكيغ شارك اختك كي كنت ان شاء الله. اذا كنت يعجب الفيديو يا وزيت استفدنت صراحة، يجن المذاق رائع والمكونات بسيطة جدا والتوقع زي كنت تمارا. نهار كي كنت سوجد 5 ثغروت شعري جبوش تغروت زعما طام قرنت يعني قنش دوايزين وتاوين وها فخصها كي كنت شارك. اليوم غنشارك معكم هذا الكتف ديال الحولي. كيف ما كتشوفوا راه ماشي شي كتف زعما نقولوا تبارك الله، غير حنا زوج بينا ديال اشخاص كبارين. هنايا كناخذ الزبدة كندوبها وكنزيد فيها هذاك ال sachet ديال العطريه ديال ماجي اللي كيجي هكذا ديال الفخيدات، تقغضي ال sachet نرعطا اقدهن يفسي وشا انا شوية نزجت وذبذيغ الدهن ماره ثمستني نيغ ثغروت وحوري اتذهن مرة مش كي توالان ذانيتا. صراحة غا جربنت والله ما تندم من تزديج المذاق رائع جدا. المكونات ني العطريه ني ومروه كنت بوس ساشي ني خشوبري ني كنت العطريه كنت يثنو تقنت. ومن بعد كنديرها في هاد sachet plastique الخاص بالفرن. كيف ما كتشوفوا ما درت فيه حتى نقطة ديال الماء. تقضي بلاستيك ونيو ذي سكرنيت نقطة نومان رخوض سيت فغا فارن زيد ساعة حتى ساعة دوزين على حسب فارن كنت. ومن بعد ما يما كسيغ من بعد ما طاب خديت واحد البصله شلطتها مزيان ما شاركتهاش معكم وحتى هبطت مزيان، درت ليها النار هادئة جدا هبطت مزيان وزدت عليها ديك الشرموله والزبده اللي كنت دهنت بها هذاك الكتف وخليتهم على نار مهيله. من بعد ما طاب زدت فيها الزيتون وصافي. كتجيها واحد المرقه خاثره زوينة بزاف والمذاق ما نعاود لكمش. وكنسبقها هكذا في طبق التقديم كيف ما كتشوفوا معايا. ومن بعد ما كنحل على هذاك الكتف اللي كيكون déjà محمر كنحطو هكذا فوق هذيك الشرموله مع الكفيته كانت عندي حطيتها هكذا جانب، وهذيك la sauce اللي كتخرج من ديك الكتف كنحطها حتى هي جانبا. وصافي هذا هو الطبق ديالي، رافقته مع الخضر. يمكن لكم ترافقوه مع الفريت او اللي بغيتو نتوما، انا رافقته مع الخضر. وصافي هذا هو الفيديو اللي شاركت معكم، نتمنى غادي يعجب وتتم شاركت الاحباب الاصدقاء. ان كنت الى اللقاء، مع السلامة.